السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بجميع متتبعين ومتتبعات قناة المعلمة. مرحبا بكم في فيديو جديد تحت طلبات المتابعين العزاز الغاليين. اليوم بحال اللي كتشوفوا معنا المتابعين عندنا القنارية. كاين فرق بين القنارية وبين الخرشوف. القنارية بحال اللي كتشوفوا في الشاشة ما فيهاش نهائيا الشوك، والخرشوف كيكون اللون ديالو مائل اللون. حنا غادي نخليوها في بحال الا غوز شي شويه ولا بحال الا فجلي. داك اللون فجلي كيكون بحال اللي فيه شويه ديال الحموره وكيكون فيه الشوك في الجنيبات ديالو. حنا غادي نبداو معكم هذا الفيديو من هنايا بطريقه ديال التنقيه ديال القناريه، لان بزاف ديال الناس ما كيعرفوش ينقيو القناريه نهائيا، كيقبطوها. انا شفتهم الاغلبيه وناس كبارين مع احترامي للجميع كيقبطوها وكيقطعوها، كيهزوها كيزولوا لهذيك الجنيبات وكيقطعوها. الا بغيتيو القناريه على حقها وطريقها ومنقيه من الجدر ديالها بحال اللي كتشوفوا، كتقبطوا كتزولوا لها الجنيبات هما الاولين. هانتوما كتحيدوا لها الراس ديالها وتهبطوا معاها من الظهر ديالها طريف بطريف هكا بالسكين، ما تخافوا منها ما والو، كتزول بكل سهوله. عطيوها الخاطر اللي غادي طيب مثلا القناريه وما عندهاش الوقت في الصباح، كتصبح مشغوله ولا شي حاجه، تجلس في الليل وتنقيها وتعطيها وقتها وتعطيها وتنقيها بشويه عليها بشويه عليها حتى تنقيها مزيان. ما عندكم علاش تاكلوا ديك القشره ديالها، لانها بحال اللي كنقيو مثلا الجزر، كنقيو اللفت، كنقيو الباربه، كنقيو بزاف ديال الخضر، كذلك القناريه خصها تنقى. راه يكذب عليكم الكذاب اللي يقول لكم تزولوا لها الجنيبات ديالها وتخليوها. لهذا انا والله العظيم الا كنت مصره على التنقيه اكثر ما نكون مصره على النصيب وعلى الطريقه ديال الطياب، لان كنعرف تبارك الله والصلاه على النبي بان كاينين معنا المغربيات الحاذقات اللي كيعرفوا كل حاجه كيفاش كتدار. غادي تقولوا لي ربما الرويصات الصغيورين اللي كيتنقاو بسهوله وكيتنقاو بديك الطريقه، لا. هانتوما كتشوفوا هذا الرويس هذا هو كبير. هانتوما كتقبطوا الجنب ديال الراس ديال العود ديال القناريه وكتنقيوه بهذه الطريقه هذه وكتجبدوه من الداخل، وهو داك اللبا ديالو كيزول بوحدو. شتي؟ غير عطيوها الخاطر وراها ما غتبقى فيها حتى شي حاجه باذن الله. انا في الحقيقه الفيديو ديال التنقيه ديال القناريه راني درتو طويل طويل، ولكن انا مضطره باش نقطع الهضره حتى تشوف باش ما يجيكمش طويل وما يجيكمش ممل. وغادي نستمر معكم ونمشيو ندوزو مباشره للطريقه ديال التهيئ ديالها. ما غنخلي لكم حتى شي حاجه، هذه هي الطريقه ديالها اللي على حقها وطريقها. كتجي المرقه ديالها واقفه، كتجي المرقه ديالها خاطره، لان القناريه بزاف اللي كيجي الخرشوف هنا بحال اللي كتقولوا. انا غادي نحترم الراي ديالكم وغادي نقول الخرشوف، غادي يجي الخرشوف هنا وغادي تجي المرقه هنا وغادي تجي اللحمه هنا. ومن الاحسن القناريه كطيب باللحم الغلمي، واللي ما عندوش كذلك يدير ايضا اللحم ديال العجل حتى هو كيجي غزال. حنايا كنمشيو مع السهله، الا انها ما كتجيش بالدجاج. يكذب عليكم الكذاب اللي يقول لكم كتجي بالدجاج الرومي، نهائيا القناريه ما كتجيش بالدجاج الرومي. لهذا بحال اللي قلت لكم المتابعين، انا راني دزت في 4 ديال الدقائق باش نوريكم الطريقه ديال القناريه. كديروها في بانيو وانتم كتصوبوا وانتم كتعصروا عليها الحامض. علاش غتعصروا عليها الحامض؟ باش ما تكحالش، كتبقى بحال البلار، كتبقى بيضه ونقيه وغزاله وكتشهي. عزيزاتي اعزائي، دابا غادي ندوزو للنصيب. هنايا انا معيش بزاف ديال الاشخاص، انا والبنيته ديالي وجوج ديال الاطفال صغار. درنا 2 طريفات ديال اللحم فقط، 2 طريفات. بحال دابا نص كيلو راه ولا كيلو الا ربع ولا ما عرفاش شحال، لان اللحم كان في المجمد بحال اللي شتيوه جبدته من المجمد ودرتو. درنا البصله كميه ديال 2 بصلات، هانتوما كتشوفوا مشلضين رقاق، وكنحكو تويمه. القناريه كتموت على شي حاجه تميتها الثومه. هانتوما كتشوفوا قدامكم غادي نحكوا هاد التويمه هذه في الطنجره حتى نكملوها.
وغادي ندوزو نديرو التوابل قدامكم باش حتى شي حاجه ما كنخبعوها عليكم. غادي ندوزو نديرو التوابل. اولا غادي نديرو زيت الزيتون. القناريه الحب ديالها هي الزيت، خصها تجي واقفه في دمها. يكذب عليكم الكذاب اللي يقول لكم ديروا نص كاس ديال الزيت ولا معلقه ديال الزيت ولا شي حاجه، ما كايناش. غادي نديروا الابزار بحال اللي كتشوفوا المتابعين، معلقه صغيره ما تكونش عامره. وغادي نديروا سكينجبير كذلك حتى هي، غادي نديروا سكينجبير. وغادي نديروا الخرقوم. انتم المتابعين متبعه معكم دقه دقه باش ما تقولوليش كتقطعي الكاميرا ولا كديري، والله ما حيدت الكاميرا من وجه الطنجره. وكنديروا المليحه القياس ديالها، ولكن بالنسبه للمبتدئات وياكم تكثروا الملحه، لان الملحه راه القناريه كتجي طيبتها مالحه بحال لي زيبيناغ. لي زيبيناغ كيملحوا. هنا انا ما كنقليش اللحم في الزيت، لا بدا باش كندير كويس ديال الماء وكنديروا عاد كيتقلب ديك الماء ديالو باش ما كتحرقليش الزويته والعطريه. غادي نفوتوا معكم الخرشوف اللي كتقولوا. غلينا طنجره ديال الماء طايب. هذه بالنسبه ملي كيكون بحال هذا الوقت هذا مازال الشتا ما طاحت، مازال الارض ما تروات، مازال الخضره ما تسقات بالشتا ديال سيدي ربي، كنغليو طنجره ديال الماء طايب وكنخويوها على داك الخرشوف. كنخويوها كامله باش كنقصوا من ديك الحده ديال المروره اللي كتكون فيه. هنايا في هذا الاثناء هذا خوينا عليه الماء طايب. هو دابا شنو دايرين فيه؟ راكم الا لاحظتوا المتابعين العزاز راهم كيبانوا لكم هادوك الباد ديال الحامض اللي كنا كنعصروا فيه وكنديروه فوق منه. شوفوا تبارك الله هنا منين تقلات الطنجره. شتي باش كنقول لكم الطنجره تقلى دائما بكويس الماء. مهما طيبتيو اي حاجه عمركم ما تقليو الطنجره في العطريه. شتي الزويته تبارك الله، البصله كتذوب ما كيبقاش الاثر ديالها، كتولي هي اللي كتختر ديك المريقه وكتعطيها ديك الطيبه وكتعطيها داك اللبه ديالها. ها نتوما كتشوفوا البصيله انا كنوريها لكم قبالتكم. هي هذه طنيجره، هي هذه حنا كنطيبوها على هذاك الريشو ديال الضو باش كيكون كلشي قريب وكلشي واضح. هنايا غادي نهزو بالصفايه ونديروها في الطنجره مباشره. كنهزوها من الماء طايب ونديروها في الطنجره. غتقول لي اللحم ما طابش، هي ما غاديش تحتاج تطياب، لان هي واللحم كيطيبوا قد منين دير القناريه ولا الخرشوف ديروا قد اللحم، راهم كيجيو واقفين في دامهم. ما تحتاجي تحلي الكوكوط، ما تحتاجي تطلعي عليها، ما تحتاجي تقلبي القناريه. من بعد ما ديري اللحم وديري الخرشوف وديري ربيطه ديال القزبور مربط غادي ديريها في الجنب. غادي تزيدي ربيطه ديال القزبور. ملي كديري الخرشوف كتهزي اللحم هكا من فوق. خصو اللحم يبقى من فوق. علاش المتابعين غادي نديروا اللحم من فوق؟ لان الا طاب هو لتحت ملي غادي تجي تصبي كله غادي يتفرتت لك وما غادي يبقى لا لحم ولا والو، غادي يبقى لك داكشي كله فتايت. هنا بما انني قلت لكم حنايا غير جوج ديال الاشخاص كبار وجوج وليدات صغار، هو هذا. ها نتوما شتيو من بعد ساعه الا ربع، ساعه الا ربع بالتمام وبالكمال للمتابعين. درنا اللحيمه من فوق، هي بقات من فوق. الخرشوف طاب ولا زبده، لا عفوا هذه قبل ما نمرقوها درنا اللحيمه من فوق. خلطنا كل شيء بحال اللي قليناها ايضا ديك القناريه قليناها في مع ديك لاصوص. عاد غادي درنا الربيطه ديال القزبور وغادي نخويو الماء طايب. الماء الكافي فاش طيب. هانتوما كتشوفوا غادي تغطيو القناريه وتغطيو اللحم هكا بشي صبيع ولا صبيع ونص. ما تخافوش منها والله العظيم. الا بحال اللي قلت لكم المتابعين ساعه الا ربع فوق النار. ما تجهدوش البوطه، لان ملي كتجهدوا البوطه راه غير كتشنشطوها وصافي. ديروا البوطه مويان وخليوها طيب. شوفوا المتابعين دخلت عليكم بالله من بعد ساعه الا ربع. شوفوا على مريقه كيف كتكتك واقفه في دمها ولذه منها ما هي كاينه. هانتوما كتشوفوا اللحيمه تبارك الله طايبه زبده. باش انا قلت لكم ديروا اللحم من فوق، انا كنصبها قدامكم
حنا ما غاديش نصبوا جوج طروفات ديال اللحم بحال اللي قلت لكم، لان الدراري الصغار ما كياكلش القناريه، غادي ناكل غير انا وبنتي فقط. غادي نصبوا قدامكم المتابعين وهي مازال كتغلي. هانتوما كتشوفوا غادي نديروا تبارك الله القناريه، وغادي نزيدو كذلك من فوق منها ما عنديش الزيتون احمر. انا ماشي شي وحده في الشارع ولا كدابه ولا غادي نقول لكم عندي الزيتون احمر وما لقيتوش، لا، عندي فقط. شوفوا المريقه ديالها، شوفوا دايره بحال ديك المريقه ديال النفايس وخاطره ومعلكه ولده منها. لهلا خطاكم المتابعين، ما تنسونيش فضلا وليس امرا من المتابعه ديالكم، واللي ما دايرش ابوني يدير ابوني، واللي ما دايرش لايك يدير لايك، وما تنساوش اللايكات، راه اللايكات قلال وقلال بزاف، والتعاليق كذلك دوبلوا لي التعاليق مره وجوج وثلاثه. درنا الزيتون ديال المسلاله. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم وتجربوه بهذه الطريقه هذه، واللي يخطيكم عليا. والى اللقاء الحباب الغاليين.